الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. أما بعد، اليوم عندنا فعل مضارع، تصاريف لفعل مضارع. فعل مضارع كيف نصرفه؟ فانظروا من خرج، خرجوا، خرجت، خرجتا، خرجنا، خرجت، خرجتما، خرجتم، خرجتي، خرجتما، خرجتن، خرجت، خرجنا. فأنا نحوله إلى فعل مضارع. يخرج، يخرجان، يخرجون، تخرج، يخرج، يخرجان، يخرجون. انظروا أمامه، يخرج، تخرج، تخرجان، يخرجن، تخرج، تخرجان، تخرجون، تخرجين، تخرجان، تخرجن، أخرج، نخرج، خرج، يخرج، خرجا، يخرجان، خرجوا، يخرجون، خرجت، تخرج، خرجتا، تخرجان، خرجنا، يخرجن، خرجت، تخرج، خرجتما، تخرجان، خرجتم، تخرجون، خرجتي، تخرجين، خرجتما، تخرجان، خرجتن، تخرجن، خرجت، أخرج، خرجنا، نخرج. نفعل التصريف كما فعلنا لفعل ماض، والآن عندنا فعل المضارع. الفعل المضارع هناك يخرج، يخرج، يخرجان، أو عفوا يخرج، يخرجان، يخرجون، يخرج، تخرج، يخرج، يخرجان، يخرجون، تخرج، تخرجان، يخرجن، تخرج، تخرجان، تخرجون، تخرجين، تخرجان، تخرجن، أخرج، نخرج. مرة ثانية، يخرج، يخرجان، يخرجون، تخرج، تخرجان، يخرجن، تخرج، تخرجان، تخرجون، تخرجين، تخرجان، تخرجن، أخرج، نخرج. هذا كان فعل مضارع. والفرق كيف نحن نكتب وكيف نحن نصرف، وعندكم هذه التصاريف وأنتم تحفظون في البيت. الآن عندنا فتح، فعل، فتح يفتح، فعل يفعل، فهذا واجب منزلكم وأنتم تفعلون في بيتكم. يفتح، يفتحان، يفتحون، تفتح، تفتحان، يفتحان، تفتح، تفتحان، يفتحن، تفتح، يفتح، تفتح، تفتحان، تفتحون، تفتحين، تفتحان، تفتحن، أفتح، نفتح، يفعل، يفعلان، يفعلون، تفعل، تفعلان، يفعلن، تفعل، يفعل، يفعل، يفعلان، يفعلون، تفعل، تفعلان، يفعلن، تفعل، تفعلان، تفعلون، تفعلين، تفعلان، تفعلن، أفعل، نفعل. هذا واجب منزلكم. إذا كان عندكم سؤال فواتساب، رقم واتساب موجود، فاتصلوا أو أرسلوا واتساب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.